المهم البنات، باش تعرفوا d'origine، يعني ال première من ال deuxième، هذه صراحة اللي عامرة هي ديالي، يعني ماشي ال première البنات. هذه هي رويحه مزفره، هذه ريحتها البنات اللي هي ال première. هايك انا شميت، شوفوا غير من هذه كتبان لكم باهته. باش تعرفوها اكثر اكثر البنات، حيدت هذه، حيدت هذه، حيدت هذه، فهذا حيدته. شوفوا، هذه فيها الرقم، هذه يعني فيها، يعني هاد جوج طبعات هما كاينين في هذه، ولكن الرقم ما كاينش في هذه. يعني ال première كيكون فيها الرقم، يعني الواحد، جوج، ثلاثة. هذه هو الفرق باش تعرفوا. يعني حاولوا تحيدوا هاد الفوقانيه هذه وغتعرفوا، يعني تبعوا الطريقة اللي قلت لكم وغتعرفوا ال première من deuxième. المهم ديالتي راه هي ال deuxième، وهذه اللي فيها الرقم هي ال première، ديالتي ما فيهاش الرقم. نعم اختي، كنشدك 5 دراهم. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم ان شاء الله جيت بغيت نوريكم، يعني صراحة هذه ديالتي، هذه اللي عامرة هانتو ديالي. كاين واخا هذه ديالي، يعني غادي نعطيكم فينا هي الاولى وفينا هي الثانيه، يعني اين وحده اللي مزيانه، واش ديالتي واش ديال السيدة الاخرى. المهم البنات، باش تعرفوا d'origine، يعني ال première من ال deuxième، هذه صراحة اللي عامرة هي ديالي، يعني ماشي ال première البنات، هذه ماشي ال première. سمحوا لي، كما قلت لكم هذه ماشي ال première. يعني ها نتوما شوفوا شوفوا، انا يعني واحد السيدة بعتها ليها ورداتها لي وقالت لي بانها ماشي première، لان هذه كنا تقديناها التقديه الاولى من كازا، يعني هذه تقدينا التقديه الاولى من كازا. يعني ان شاء الله المرة الماجيه غادي نجيب خت هذه، يعني هذه هي المزيانه. يعني باش تعرفوها البنات، انا غادي نعطيكم باش غادي تعرفوها. هانتو البنات، لانني حاولت انني فليتهم، يعني قريتها كامله. هذه كتكون فيها شوية رويحه مزفره. هذه ريحتها البنات اللي هي ال première، هايك انا شميتها كتكون ريحتها زوينه. هذه ريحتها انا شميتها ولكن ريحتها شوية ما عجبتنيش. باش تعرفوا البنات ال première، ها نتوما شوفوا شوفوا، غير من هذه كتبان لكم باهته. هذه ناصحه البنات، هذه ناصحه. انا غادي نزيد نفهمكم. الكتابة ديال هذه ناصحه، الكتابة ديال هذه شوفوا يعني بحال باهته شويه، يعني راه كتبان لك انت راها ناصحه، وانما راه بالمقارنة مع ال première كتكون كتابتها ناصحه شوية عليها. باش تعرفوها اكثر اكثر البنات، حيدت هذه، حيدت هذه، حيدت هذه، هذه هي ديال السيده، هذه ديالي البنات. حيدت ليها انا هذاك الغلاف هذا حيدته. شوفوا، هذه فيها الرقم، هذه يعني فيها، يعني هاد جوج طبعات هما كاينين في هذه، ولكن الرقم ما كاينش في هذه. يعني ال première كيكون فيها الرقم، يعني الواحد، جوج، ثلاثة حتى للربعة. الربعة ما عرفتش واش كاين ولا ما كاينش، باش ما نكذبش عليكم، لان انا دابا ملي غادي نمشي نجيبها عاد غادي نتاكد. المهم هذه راه فيها الارقام، يعني فيها درجات بحالها بحال ال fond de teint، بحالها بحال سميتو. هذه البنات ما فيهاش، يعني هذه هو الفرق باش تعرفوا. يعني حاولوا تحيدوا هذه الفوقانيه هذه وغتعرفوا، يعني تبعوا الطريقة اللي قلت لكم وغتعرفوا ال première من deuxième. المهم ديالتي راه هي ال deuxième، وهذه اللي فيها الرقم هي ال première، ديالتي ما فيهاش الرقم. وكنتمنى البنات نكون فدتكم بهذه المعلومة هذه. انتم كما قلت لكم البنات، شوفوا هاد الطابع هذا، يعني الكتابة اللي كاينه هنايا كتبان بانها واضحة والطبعه واضحه. شوفوا شوفوا البنات هنايا، يعني مختلف، يعني هاد الكتابة اللي هنا طامبو كاين، ها هو الطبعة كاينه وانما باهته، والكتابة اللي كاينه هنايا ماشي هي الكتابة اللي كاينه البنات في هذه اللي هي première. شوفوا يعني الكتابة اللي حدا الطبعه. وكنتمنى نكون فدتكم. بسلام عليكم، فيديو جديد ان شاء الله. بسلام عليكم البنات، في معلومة جديدة ان شاء الله وبارك.